ونساء نساء نساء يجيو ولا ما يجوش؟ السنة التراويح يصلين النساء، يصلين التراويح في المساجد. وإذا قالت أنا رايحة خليها تروح. المواطن الاخرى كي تطلب الاذن تروح، غير الجامعة تبدا تتمعك لا لا وكيفاش وفي الجامع وبزاف، خليها تروح الجامع. ساعدني ساعدني، لا تمنع إماء الله مساجد الله، خليها تروح. من الظهر هي واقفة على مهمها باه طيب لك حتى للمغرب، بعدين تخطف لك المغرب مسكينه باش غير توجد لك ليك انت برك. بعدين كي قرب العشاء يقول لك انا رايحة مع الجارات اهلا، واش ما تروحش تراوح؟ لا تمنع إماء، أو الرسول يقول لك مانيش انا، لا تمنع إماء الله مساجد الله. طلبت تروح خليها تروح الجامع، وهذه حياتها كاع ما تشوفش الجامع وما تلاقاش بالناس، خليها تروح تسمع كلمة، تسمع درس، تتعلم كيفاش دير الحجاب تاعها، كيفاش تضرب الخمار على جيبها، كيفاش يقولوا لا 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 هذه ما لازمش وهذه ديري هكذا، خليها يعلموها، خليهم يربوها يا سيدي. ماذا بينا وين في الجامع؟ الصلاة تروح والعرس تروح والصيف تروح والترك تروح والغابة تاع لوشاوي تروح وتحت الأرض تروح والسماء تطلع، غير جات الجامع لا ما تروحي، أنا ما تروحش الجامع. واش كاين في الجامع؟ كاين الغوال ياكلوها. يا لطيف، واحد العقلية واحد المفاهيم، الدين هاك وهي هاك. لا تمنع إماء الله مساجد الله. تعرفوا واش يقولوا الفقهاء؟ لو كان المرأة تقول لراجلها راني رايحة نتعلم الحلقة تاع العقيدة التوحيد، والله رايحة نتعلم الفقه نتاع النساء اللي خاص بالنساء، كاين واحد فيه خاص بالنساء فقه، قال لك لو كان يقولها ما تروحيش وتروح فهي ليست عاصية. تقول له راني راح نتفقه في الفقه نتاع النساء اللي خاص بالنساء، امور الحيض والنفاس والغسل تقول له راني رايحة نحل وتخرج ويجي ما يلقاهاش، هل هي عاصية ام لا؟ الجواب ليست بعاصيه. احنا تعرف الله يفتح بالخير.